نفسيته هو هذا البليمو. وهذا جزاء كل واحد يستهزئ بالائمه. ابقى ابقى حلو وياك. خاب حيدر ما طول مبدلين، خلنا نروح للزيارة. زين مطر عفوا ورا زيارة نروح. يا اخوي هيك احلى من المشاية والمطر يخبط. زين نتنقع ما بيها حيل. يعني هسه انت تكضك الزيارة على مود مطر، قوم قوم مشينا مشينا يلا. مرة الزيارة. الزيارة انا استوني رحت الزيارة بس مطرت ورجعت. والله. ليش رجعت خوي؟ ويا مطر باردة، انت مرة الحين. إيه. زيارة موسى بن جعفر لا يكضك لا مطار ولا اي شيء، صدق تحكي انت؟ بعد بكيف كمان. بس انت جاي عليك. تحكي. هذا موسى بن جعفر يداوي كل مريض، حتى لو نتنقع وتمطر الدنيا عادي ما يكفنا لا حد. انا راح اروح للبيت وانتم بعد بكيفكم، تبدون انت تروحون. الله واسفه. والله واسفة عليك. مع الاسف. انتم بكيفكم بعد تمرضون. اخويا امشي.